بديت براس مال 200 ريال وزادت مبيعاتي إلى 1000 ريال و2000 إلين ما وصلت 5000 و10000 ريال، واستحوذت على مؤسسات وزادت المبيعات من 20000 إلى 40000 ريال، دبل راتبي 8 مرات. السلام عليكم. تخرجت في بدايات عام 2006 وظليت أدور لي وظيفة إلين ما جاء نهاية عام 2006 شهر 12 رزقني يلا بوظيفة براتب 4200 ريال. كنت طاير من الفرحة ومستانس، وداومت أول يوم وطلعت من المكتب أدور لي على شقة. بعد ما دجت بين مكاتب هالعقار حصلت أسعار الشقق بالقليل من 2000 إلى 2500 ريال شهري، هذا طار نص الراتب. رجعت أحسبها وعيد التفكير، قلت مالك غير تاخذ لك غرفة صغيرة تمشي حالك فيها، وفعلا رجعت وادور لي على غرفة صغيرة حصلت بالقليل 900 ريال. قلت يا حبيبي يطير ربع الراتب ولا يطير نصه، وجلست تقريبا من 5 إلى 6 شهور الوضع ما يمشي حاله نهائيا. هذا دخلنا في منتصف عام 2007 والوضع متدني. تعرفت أنا على جيراني وضبطت الوضع، فجاني أحد الجيران أبو فارس وش رأيك ناخذ لنا شقة؟ قلت تم، بس أسعار الشقق غالية. قال يا حبيبي نرجع وندور وإن شاء الله بنلقى. وفعلا رجعنا الكرة مرة ثالثة ودورنا بين مكاتب هالعقار، يلا بالله حصلنا شقة عزاب سعر أجارها ب 1400 ريال. قلت حلو، وفرنا 200 ريال، هو يدفع 700 وأنا 700، توكلنا على الله. خذينا الشقة لكن وضعها لك عليها، مشينا حالنا فيها 3-4 شهور، لكن لا زال وضعي ما يمشي حاله. ربع الراتب طايرن على الشقة والربع الثاني طايرن على هالمواصلات. قلت أنا لازم أدور لي على وظيفة ثانية يمشي حالي فيها، الوضع ما يمشي حاله. وفعلا دخلت مواقع كثيرة، مواقع التوظيف، دخلت صحيفة سبق، جريدة الرياض، الوئام، أشوف آخر الإعلانات، إعلانات الوظائف، لعله عسى يحصلنا وظيفة أفضل من اللي أنا فيه. وبعد بحث عن وظيفة دام شهرين طرت براسي فكرة، قلت أنا ليه ما أفتح لي صحيفة زي صحيفة سبق والوئام وأكسب من إعلاناتها. وفعلا ظليت أبحث إلين ما حصلت لي شركة تفتح لي صحيفة إلكترونية مع الشعار والتصميم والشغل العدل. قلت أوكي توكلوا على الله. كم قيمته؟ تقريبا قيمته 2000 ريال. دفعت 2000 ريال، قلت لعله عسى يجي من وراه مردود. اشتغلت على الصحيفة شهر شهرين 3، ضبطت الوضع من إلى، نزلت أخبار حصرية. قلت أنا الآن بحاول أنافس صحيفة سبق والوئام والصحف الثانية، أبي أرفع هالصحيفة هذه فوق، أبي أخليها تنافس الصحف العالمية. وفعلا نزلت فيديوهات حصرية، نزلت أخبار حصرية، ومشتغل على الصحيفة إلين ما أصبح صحيفتي تقريبا الثالث بعد سبق والوئام. وطبعا الصحيفة شغال عليها 24 ساعة. عديت فترة ال6 شهور هذه لكن إلى الآن ما جاني منه مردود. أبي أحد يعلن عندي في الصحيفة، ما حصلت. كملت تقريبا إلى 8 شهور لكن على ما هو عليه، إلى الآن ما جوني معلنين. وهنا جت الصدمة، اكتشفت أنه في صحيفتين إخباريتين بنفس اسم صحيفتي، ماخذين اسم الصحيفة وماخذين الشعارات ومسوين نفس اسم صحيفتي وكل شيء. وقلت ليه يختارون نفس اسم صحيفتي؟ يعني مسكت بعد ما شفت الصحيفتين هذه أنا تحطمت معنوياتي وقلت مالي غير إني أبيع الصحيفة. وفعلا عرضت بانر إعلاني في الموقع أن الصحيفة للبيع. خلال كم يوم جاني أحد التجار هنا في السعودية واشترى الصحيفة بمبلغ 7500 ريال. قلت يا حبيبي دبل راتبي مرتين، جيب الشيك وينه؟ خذيت الشيك. قلت الحين أنا لازم أدور لي على مشروع ثاني. قعدت لي تقريبا 3 شهور أدور على أي مشروع. غلطتي الوحيدة اللي في الصحيفة أني لو كنت مستمر على هالصحيفة هذه كانت من الصحف الإخبارية العالمية، لكن الحمد لله خذيت الشيك 7500 ريال أدور لي الآن على مشروع. بعد ما عدت شهرين 3-4 قلت الوضع ما يمشي حاله، قبل لا أصرف 7500 ريال خلني أدفعها حق أجار عوائل. وفعلا دجت بين مكاتب هالعقار إلين ما حصلت لشقة عوائل، أعطيتها 7500. عدت ال4 شهور كذلك الوضع يرثاله، ورجع فيصل يعيد الكرة يبحث له عن مشروع. دخلت موقع حراج، مواقع يبيعون فيها مشاريع كلها نفس الشيء، وكل ما تدخل على شخص يقول لك سعر الفكرة ب5000 ريال وانت سوي مشروعك بكيفك. وبعد هالحوسة هذه كلها طرت براسي فكرة ثانية، قلت أنا ليه ما أفتح لي مؤسسة صغيرة أبني فيها مواقع وأبيعها للناس. وفعلا فتحت لي مؤسسة صغيرة وحطيت الموقع وسميته تداول الاستضافة. ما أدري وش دخل تداول بالاستضافة، يمكن لأني كنت أشتغل بالأسهم لكن فكنا الله منها. فتحت الموقع ودقينا سلف وقلنا بسم الله. جانا أول عميل، ثاني عميل، فتحنا تقريبا إلى 50 موقع لكن ما فيه مدخول. وش السالفة؟ لقيت الموظف اللي عندي يسرق الزباين، يعني يجيبهم يدفعون نصف القيمة بعدين يوديهم لشركة ثانية. الرجال صار يحوس معي. وبعد شهرين قفلت المؤسسة هذه. قلت وضع هذا ما يمشي حاله، مشروع فاشل. فاشل يا فاشل يا فاشل يا فاشل. المشروع هذا كله وعطيت الدراهم كلها لاصحابه وتوكلت على الله. قعدت تقريبا 3 شهور ثانية ادور لي على مشروع. قلت حبيبي ما لك غير اخر مشروع، ترجع وتختار لك
لك موظف زين وتضبط وضعك وتوكل على الله. وفعلا عدت الكرة مرة ثانية وفتحت لي مؤسسة صغيرة، وطبعا هذه كلها بدون سجلات تجارية، مؤسسة فلان فلان الفلاني. فتحت المؤسسة مرة ثانية وضبطنا الوضع من إلى، وسوينا بعض الإعلانات إلين ما جانا 100 عميل. قلت إن شاء الله إن الوضع بيستمر، لكن تردت المبيعات عندنا وما جانا شغل واجد، ورجعنا وسلمنا المواقع لأصحابها مرة ثانية وعطيناهم دراهمهم وقلنا اعذرونا من التقصير. رجعت حسبتها أول مرة استمرت على الصحيفة فترة معينة وبعتها، أخطيت أول خطأ، ورجعت ثاني مرة وفتحت لي موقع استضافة صغير مشي حالك فيه وكنسلته بسبب إن الموظف يسرقني. والخطأ الثالث فتحت لي استضافة ثانية، تردت المبيعات وكنسلنا المؤسسة. قلت لازم تفتح لك استضافة مرة رابعة، وهذا أنت استفدت من أخطائك خلاص، وافتح لي مؤسسة أنظمة المعلومات لخدمات الويب المتكاملة. كان هذا من أفضل اسم مر علي في حياتي وأفضل مؤسسة إلى الآن مرت علي. وفعلا أنا استفدت من أخطائي ورجعت وضبطت الوضع وسويت المؤسسة ورحت لكل البنوك وفتحت الحسابات فيها. بعد ما ضبطت الوضع قلت أنا الحين اللي بأسويه بطلع 200 ريال شهريا من راتبي، ولا ألمس هال 200 ريال بحطها على طول في السيرفر، أعطيها الشركة شهريا، أعطيها 200 ريال قيمة هالسيرفر وخلاص نهائيا. حتى لو خسرت ال 200 ريال هذه مطلعها من راتبي للسيرفر. وفعلا أول شهر خذيتها من الراتب وأعطيتها للشركة 200 ريال، والله بارك بهال 200 ريال هذه. وجاني أول عميل شركة مقاولات، طلبت منهم 400 ريال في السنة ودفعوها، طلعت ربح 200 ريال هذا في أول شهر. طبعا بنهاية الشهر هذا جتني إحدى المنتديات النسائية الكبيرة، طلبت منهم كذلك 400 ريال، وأول مدخول شهري 800 ريال. قلت حبيبي الآن ما علي غير الاستمرارية. خذيت 300 ريال وأعطيتها راتب للموظف. طبعا الموظفين يشتغلون أونلاين، عندك كمبيوتر هناك في مصر يضبط لك الوضع من إلى، فقط ترسل لها الطلبات. ومن الشهر الثاني قلت أنا لازم أجيب لي موظف مبيعات، الموظف هذا أعطيه نسبة وأعطيه راتب وضبط وضعه من إلى. وفعلا جبت موظفين، قلت يا حبيبي تبون رواتب اشتغلوا ونعطيكم نسبة ونضبط وضعكم. قالوا أبشر ولا يهمك. وفعلا اشتغلنا، ما عدينا تقريبا 4 شهور من موقعين إلى 200 موقع. كان الشغل جامد علينا لكن كنا مستمرين ولا نوقف، شغالين 24 ساعة. وش اللي سويناه؟ كان تركيزي أنا وموظفين الدعم الفني كله خدمة العميل، ندلل العميل، وش اللي يبيه العميل نسويه. فكانوا كل العملاء طايرين من الفرحة، أي شيء يطلبونه نسويه، دعم فني مجانا لمدة سنة كاملة. ارتفع اسمنا وزادت مبيعاتنا مرة ثانية بعد ما نشرنا إعلانات بين المواقع. ما خلينا موقع لو سوينا فيه إعلان، أي مدخول يجي للشركة ناخذه ونحطه للإعلانات. زادت عدد المواقع تقريبا إلى 300 موقع. للمعلومية أقل موقع لو تحسبها بالقليل 300 ريال سنوي، وبعضها يوصل إلى 1000 و2000 ريال على حسب الشركة أو حسب الموقع إذا كان صغير أو كبير. في أحد الأشهر زادت مبيعاتنا وطرت براسي فكرة، وش هي؟ رحت للمؤسسات الصغيرة اللي عندهم على 50 موقع 100 موقع. سلام عليكم السلام، تبيعون المؤسسة؟ نعم، هذا المبلغ، يلا توكلوا على الله. أضم زباينهم عندي، فاستحوذت على كذا مؤسسة وضبطت الوضع إلين ما أصبح عندي تقريبا 600 موقع. الحين وش اللي صار؟ قلت أنا لازم أزيد عدد المبيعات. للمعلومية أنا بعد شغال مع المبيعات وكان شغلي أضعاف جهدهم. وش اللي سويته الآن؟ قلت 600 موقع ما يمشي حالك، لازم نزيد عدد المبيعات مرة ثانية. حطيت إعلان، أي موقع يبي ينقل استضافته متأذي من الاستضافة متأذي من الشركات القديمة يقدر يجي عندي أنا، وراح أعطيه شهر كامل مجانا يدفع دراهمه وتبدأ الاستضافة. وفعلا زادت المبيعات وجت لي مواقع من شركات ثانية يبون يستضيفون عندي، أعطيتهم شهر مجانا، بنهاية الشهر يسدد الله لا يهينه. وأصبحت من 600 إلى 700 موقع. ولو تضرب 700 موقع ضرب بالقليل 300 ريال بيطلع لك 210,000 سنوي، يعني تقريبا شهريا 17,500 ريال، تقريبا دبل راتبي الآن 4 مرات. الآن صار عندي تقريبا 9 سيرفرات كلها أتحكم فيها من لابتوب واحد، وصار اسم موقع ما بين أسماء المواقع القوية في السعودية والخليج. لدرجة كذلك جتني مواقع من الأردن تبي تستضيف عندنا، لكن في بعض المواقع رفضناها بسبب ديني أو أسباب كثيرة جدا. بعد ما صار اسم موقع مؤسستنا يلمع بين الشركات
والمؤسسات، زدنا شغل تصميم المواقع، البرمجة، أي شيء تبي، أي موقع تبيه نضبط لك من إلى. من المواقف المضحكة المبكية، في أحد المواقع الشهيرة موقع قبلي، الموقع هذا جانا يبينا نصلح له ونضبط له الموقع، فيه خلل. الموقع هذا خلله بسيط، أعطيت الموقع للدعم الفني وقلت اهتموا لي بهذا الموقع، ضروري تضبطون الوضع من إلى، أنا بعطيه خصم وضبط الوضع. قال تم. قعدنا 3 أيام نحاول نصلح الموقع ولا قدرنا. خذيت الموقع من موظف وأعطيته موظف ثاني، قلت الله يرحم والديك اهتم لي بهذا الموقع، هذا الموقع مهم جدا لي. رسلنا صاحب الموقع قلت والله ما قدرنا نسوي لك شيء. شلون؟ قلت ما قدرنا نسوي لك شيء. قال يا حبيبي انتم ما تعرفون، انتم شركة فاشلة. فاشل يا فاشل يا فاشل. هذا الكلمة رفعت ضغطي جدا، فرجعت مرة ثانية على الموظف وقلت له الله لا يهينك تصلح الموقع تصلحه، وحاول فيه مرة ثانية. قعدنا أسبوع كامل نحاول نصلح الموقع ولا ضبط معنا، واكتشفنا إن عدلنا هنا بالموقع خرب الشغلة الفلانية، وإن عدلنا هنا تعطل الشغلة الفلانية. فقلت له الله لا يهينك هذا موقعك وهذه دراهمك، توكل على الله. يا ولد عدل بدل، قلت توكل على الله. جاني بعد أسبوع قال لي يا حبيبي أنتم شركة فاشلة وأنتم. قلت ليه عسى ما شر؟ قال أنا صلحت وضبطت الموقع. شلون؟ قال اللي سمعته. وأروح للموظف اللي عندي قلت أنت مفصول. يا ولد عين خير، قلت أنت مفصول، لأنه رفع ضغطي. احنا مؤسسة كبيرة ومعروفة وأنت بالنهاية تشوه سمعتنا، وكانت هذه أكبر غلطة بحياتي إني أطرد موظف عندي من أفضل الموظفين. طبعا الموظفين ناخذها من مصر يشتغلون أونلاين، من 300 بداية الراتب إلين 500 ريال، والموظف المحترف تعطيه 1000 ريال. هذا إذا مسكت إدارة. هذا طبعا في السابق في عام 2008 تقريبا، الحين ما أدري وش الوضع، وأكيد ارتفعت أسعار الرواتب. والموقف الأظرف واللي فعلا بغيت أروح أنا فيها، جاني شخص طلب مني موقع لفخذ من قبيلة الفلانية. قلت أبشر من عيوني، وفعلا جهزت للموقع من إلى وضبطت له الوضع ودفع الدراهم. وبيوم افتتاح الموقع جاني اتصال، ألو السلام عليكم. وعليكم السلام. قال الموقع اللي أنت فتحته هذا تكنسل. قلت شلون؟ أنت منو؟ قال أنا فلان الفلاني من الفخذ الفلاني قبيلة الفلانية رجاء. قلت حبيبي الله يرحم والديكم اكفوني الشر. قال لا والله ما احنا بكافينا، يا تكنسل الموقع ولا الوضع بيخرب عندنا. قلت يا حبيبي اتصل لي على شيخ الفخذ بكلمه، وفعلا اتصل عليه أنا فلان الفلاني. قلت ونعم هلا يلا حيا وش بغيت؟ قال تكنسل الموقع القديم وافتح الموقع الجديد وهذه دراهم. قلت طيب خذ الموقع القديم وتوكلوا على الله عادي. قال لا تكنسل القديم وتفتح الجديد. قلت يا حبيبي نسخ لصق، خلال نص ساعة الموقع جاهز. قلت موقعكم جاهز. قال هذه الدراهم، والدراهم الأولى حلال عليك والدراهم هذه حلال عليك. فبعض الأحيان تجيك أرزاق. طبعا استحواذنا على الشركات كان أول سنة احنا نستضيفه له مجانا، بداية السنة الثانية أكيد بيدفع دراهم، لكن في السنة الأولى وش اللي نسويه؟ نهتم بالعميل وندلله ونعطيه اللي يبي، نخليه يقتنع في شركتنا. بعد ما يقتنع لو نطلبه دبل بيدفع، ما عنده أي مشكلة. أهم شيء الموقع يكون مستقر بدون مشاكل بدون أي اختراقات. وش اللي نسويه؟ الآن من 700 موقع نبي نزيد عدد المواقع، نبي نستحوذ على الشركات. أصلا كل تفكيرنا إن نستحوذ على شركات كبيرة بعد ما نستحوذ على الشركات والمؤسسات الصغيرة. فبدينا باستحواذ على مؤسسات، تقريبا 25 مؤسسة، كل مؤسسة فيها كم موقع، مواقع كبيرة مواقع صغيرة. طبعا مواقع كبيرة ومشهورة. المواقع هذه نتفق معهم نقول لهم نحط شعارنا عندكم ونعطيكم دعم فني مجانا. أهم شيء يكون شعارنا موجود عندكم في الموقع. يوافقون على طول، ما عندهم أي مشكلة. أهم شيء تعطيهم شيء مجاني، والدعم مجانا شغال 24 ساعة على مدار الأسبوع، ما يوقف نهائيا. أي تذكرة ترسلها لنا، أي مشكلة تتصل علينا نرد عليك على طول. بعد استحواذنا ضبطنا الوضع، اهتمينا في العملاء، زادت مبيعاتنا بعد ما كانت 200 ريال زادت إلى 1000 ريال، عقبها 5000 ريال إلى 7000 و10000 ريال. وتعقدنا شوي من سالفة احتجنا سيولة. بعدها زادت المبيعات بعد ما شدينا حيلنا إلى 20000، ومن 20 تقريبا إلى 35 إلى 40,000 ريال يدخل في حساب الشركة شهريا. وزادت مواقعنا تقريبا إلى 1251 موقع. اضرب عدد المواقع تقريبا 1251 موقع من 300 إلى 400 ريال، بيطلع عندك تقريبا شهريا 40,000 ريال. بعض المواقع تدفع 1000 ريال شهري وبعضها 2000 ريال لأنها مواقع كبيرة. الحين بدأ الشغل الجامد، وبديت أشوف مؤسستي من المؤسسات الكبيرة
جدا. ويوم من الايام وصلنا ايميل من احد الشركات الكنديه يطلبون فيها الاستحواذ على مؤسستنا. قلت الحين اكيد بيشترونها ب 400 ب 500 الف ريال ويستحوذون عليها، مثل ما انا استحوذ على المؤسسات اكيد هم بيستحوذون على مؤسستي. طلبوا مني بعض البيانات والتقارير وعطيتهم اياها، وبعدها بكم يوم قدموا لي العرض. قلت بس الايميل هذا ان شاء الله اكيد 500 الف ريال. بعد ما قريت الايميل وشيكت على العرض حصلت معطيني 40 الف ريال. قلت يا سلام، ابدا ريجكت، مرفوض. ليه مرفوض؟ 40 الف ريال زين. قلت 40 الف ريال، 40 الف ريال انا اقدر اطلعها بشهر واحد. ال 40 الف ريال للمعلوميه دبل راتبي 8 مرات. طبعا رفضنا عروضها. بعدها ب3 ايام تقريبا ارسلوا لنا عرض ثاني 70 الف ريال، ورفضنا العرض وكنسلنا. قلت لهم انا كنسلت البيعه نهائيا، ما عاد فيه استحواذ نهائي. دخلت في الخط شركه ثانيه بعد ما سمعت انه في عمليه استحواذ على مؤسسه عربيه، كذلك الشركه كنديه دخلت معنا على الخط وعرضت علينا تقريبا 100 الف ريال ورفضنا كذلك العرض. بدت الايميلات رايحه جايه من الشركه الاولى والشركه الثانيه، وفي شركه ثالثه كذلك دخلت معنا على الخط. طبعا الشركه الاولى رفعت من 40 و70 الين 200 الف ريال. انا وافقت على العرض، خلاص توقعت ان ما راح يجيني اكثر من 200 الف ريال، ووافقنا وقلت بسم الله توكلنا على الله. يلا الخطوه اللي بعدها قالوا عندنا شرط. وش هو شرطكم؟ قالوا نعطيك شهريا 10,000 ريال. قلت لا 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 يا حبيبي، يلا توكلوا على الله، يلا كنسل الموضوع نهائيا. كلمت اللي ماسك الاداره عندي قلت كنسلوا عمليه الاستحواذ نهائيا، ما عاد فيه استحواذ ولا شيء، انت اهتم بشغلك وتوكلوا على الله. وقلت للموظفين اللي عندي هذا رزقكم، اذا تبغونه حافظوا عليه وارفعوه من مبيعات الشركه. بعد ما زاد مدخول المؤسسه وضبط وضعنا ما عاد نحتاج لاي شيء، موظفينا كاملين، فريق متكامل. للمعلوميه كل الشغل اللي صار هذا وعمليات الاستحواذ كلها اتحكم فيها في البيت، ما كان عندي مقر رسمي، وموظفيني في مصر يشتغلون في بيوتهم. بعد ما ضبط وضعنا صار بدل عندي الجوال جوالين. كان بوقتها وين راسه اللي عنده بلاك بيري، كنت اشغل الماسنجر على البلاك بيري، واي طلب يجيني عن طريق الماسنجر على طول احوله للدعم الفني. عاد كنت اتمشى بين اخوياي وين راسي عندي جوالين، بلاك بيري وايفون. الحين قررنا ان نفتح مقر في السعوديه وفي مصر. في السعوديه انا اتحكم فيه الحالي، وفي مصر اضبط الاوضاع مع الموظفين ودوام وبصمه وشغل عدل. ودفعت عربون المكاتب في السعوديه وفي مصر، كنا جاهزين ان ندفع على ايجارات كامله. بعدها بكم يوم طلعت من الدوام على الساعه 4 للبيت، ابعين من الله خير، رجعت للساعه 9 بالليل. فتحت اللابتوب اشيك عليه اشوف وش الطلبات، شيكت على الطلبات حصلت لي احد الطلبات يطلب مني استضافه موقعه، وفعلا قلت ابشر من عيوني. ما ادري وش اللي جاء في بالي وطلبت صوره من بطاقه الاحوال وفعلا ارسلها. يوم فتحت الملف صح عندي برنامج الكاسبرسكاي، ملف تجسس، ملف فايروس، ما ادري وش هو. صح عندي الكاسبرسكاي وقلت الله لا يهينك الملف اللي ارسلته هذا فايروس. طبعا بعد ما رجعت لو تهاوشت معاه وانت ارسلت لي ملف تجسس او ملف فايروس من هالكلام هذا، تهاوشت معاه وحضرته. بعد ما سويت له حظر راسلت احد الموظفين عندي فاهم في السكيورتي وقلت الله لا يهينك ابيك تشيك على جهازي، ابيك تدخل عليه وتشوف الوضع. دخل عليه وشيك على الوضع قال والله وضعك ما يطمن، جهازك مخترق، انا متاكد 100%. قلت وش السوات الحين؟ قال حبيبي فرمت الجهاز وكذلك اشتر لك برنامج حمايه لا تاخذ المجاني وحافظ على جهازك. رجعت انا حذفت الكاسبرسكاي اللي صاح اول ما جاني الملف التجسس او الفايروس هذا حذفته، وركبت برنامج حمايه مجاني ثاني. قلت على ما ضبط الوضع بشتري برنامج حمايه كله قيمته 100 او 200 ريال. بعد ما ركبت برنامج الحمايه المجاني قلت بمشي وضعي وحذفت الفيروسات عندي. رجعت واتصلت على الدعم الفني وخليته يشبك على جهازي ويشيك عليه مره ثانيه، قال 99% جهازك لا زال مخترق. قلت ما عليه ابمشي حالي فيها الكم يوم هذا وبعدها بشتري لي جهاز جديد واضبط وضعي، حتى ما عاد بجهازي هذا ما عاد اضمنه. وبعدها بيومين تقريبا على الساعه 2 الظهر جاني اتصال من الوالده الله يحفظها، الو السلام عليكم شلونك يا وليدي، يا هلا يلا حياك. قالت لي جدتك توفت الله يرحمها، واروح الرئيسي واستاذن منه واطلع للبيت واخذ شنطتي واغراضي كامله واللابتوب واتوكل على الله للديره. اول ما وصلت يلا لحقت على الدفان ورحت العزاء لين الساعه 12 بالليل. طلعت من العزاء للبيت قلت خلنا اشيك على شغلي قبل ما ارقد وافتح اللابتوب واقعد على اللابتوب منبطح كذا من الساعه 12 بالليل للساعه 5. خلصت شغلي من الى صليت رجعت وارقد على اللابتوب وانام من الساعه 5 للساعه 7، ساعتين بس. صحيت الساعه 7 ما صحيت من كيفي ومن راسي، لا ازعجتني الاتصالات تقريبا فوق 100 اتصال. وش اللي صار؟ واتصل على الدعم الفني قالوا اخترقت جميع سيرفراتك بالكامل، ال 1251 موقع هذه كلها مخترقه. والمصيبه ان المخترق
حط رسالة مزعجة جدا فشلتني بين المواقع هذه كلها. اتصلوا علي أصحاب المواقع يقولون لازم تشيل الرسالة هذه بأسرع وقت ممكن، يعني جدا رسالة تفشل، جدا فضيحة. وفعلا اتصلت على الشركة الأمريكية اللي عندها سيرفراتي وحلوا المشكلة خلال ساعتين وضبط الوضع من إلى ورجعت المواقع كاملة. لكن بقت مشكلة واحدة، وش هي؟ إيميلي اللي أستقبل فيه الطلبات والمبيعات والدعم الفني والشغل مخترق، ما أقدر أسترجعه. حاولت اني استرجع تقريبا من الساعة 7 الصباح الين الساعة 6 المغرب، وانا على جلسة واحدة على الكمبيوتر احاول اني استرجع الايميل، لكن والله ما اقدر استرجع بلحظات، لكن ما اقدر اكنسل الايميل واسوي ايميل جديد، لانه اذا كنسلت الايميل بتروح جميع الاضافات اللي انت اضفتها، وتقريبا 1300 شركة ضيفتني على الايميل، فما اقدر اسوي اي شيء. حاولت اني اسيطر على الوضع، احصل على الرقم السري، ما قدر. الهاكر وش كان يسوي؟ ياخذ الباك اب نسخة احتياطية من الموقع ويبيعها، يقول انت تبي نسختك الاحتياطية؟ عطني 300 ريال وابشر هذه النسخة الاحتياطية. بعد ما انفذت معي جميع المحاولات قلت كنسل الايميل من النظام وسوي ايميل جديد بنفس الاسم، وفعلا خلال ثواني كنسلنا وضبطنا الوضع، لكن طارت 1300 جهة اتصال. هذه اكبر مصيبة لي. اذا طارت جهات الاتصال بيطلع عند الشركات كلها اوفلاين، لازم وش اللي علي اسويه؟ لازم ارجع وظيفه مره ثانيه علشان يشوف اني متواجد وتطلع الايقونه الخضراء اللي تعرفونها. للمعلوميه استفيد من الماسنجر هذا يجيني تقريبا 20 الى 30 طلب باليوم. بعد ما حلينا المشاكل كامله ورجعنا المواقع وضبط وضعنا من الى، رجعت وفتحت تحقيق بين الموظفين كامله، اتصلت عليهم وش اللي صار، علمني من الى، واكتشفنا بالنهايه انا كنت مفكر ان الخلل منهم، طلع الخلل من جهازي المخترق. كانت بيانات السيرفرات وبيانات المواقع كلها في جهازي. استغل نومتي من الساعة 5 للساعة 7 الصباح وخذ البيانات من جهازي ودخل على السيرفرات وغير الباسوردات. هو اخترق جهازي فقط لا غير، لكن السيرفرات دخل عليها دخول نظامي وغير البيانات ولعب فينا، رثع فينا رثيعة بالعربي. قلت هذه غلطتي انا، ومن ثاني يوم غيرت الجهاز. بعد ايش وعقب ايش غيرت الجهاز. الحين اللي تضررت المؤسسات والشركات ومواقع شبه حكومية كلها تضررت من الرسالة هذه، وبدت مبيعاتنا تنزل تدريجيا الين ما صارت تقريبا مبيعاتنا او مدخولنا الشهري 18,000 ريال. نبي نسدد السيرفرات، رواتب الموظفين، ما عاد نقوى نسوي اي شيء. بديت اخذ راتبي كامل واحطه في السيرفرات، ابي اسيطر على الوضع. قعدنا تقريبا الى 8 شهور ووضعنا مزري رايح فيها، ابي اسيطر على الوضع، عجزت، ما عاد اقدر اسوي اي شيء. قلت مالي غير شغله واحده، اني ابيع المؤسسه باكملها واسيطر على وضعي انا المادي اللي راح فيها. طبعا الكلام هذا كله من البدايه الى النهايه ما حد يدري عنه، لا ابوي لا امي لا اخواني لا خواتي، ما في احد يدري عن تجارتي هذه نهائيا. بعد ما خلاص ضعت وكل راتبي يروح للسيرفرات وما عاد يبقى عندي شيء، مصروف ما في مصروف، ما عاد اقدر احصل حق البنزين لان كل راتبي يطلع على السيرفرات. قلت مالي الا ابيعه، خلاص اضطريت اني ابيعه باسرع وقت ممكن. راسلت شركات كبيره، اول شركه رفضت، شركه ثانيه رفضت، شركه ثالثه رفضت، الشركه الرابعه ابي ابيع السيرفرات، اعرض عليها مواقع و1251 موقع مع سيرفراتها مع موظفينها، اشتروا واخلصوا علي، تكفون فكوني منها. ما لقيت اي شركه. فجاه بعد كم من يوم جاني ايميل من احدى الشركات عرض علي ب 3500 ريال. صراحه انا رضخت للامر الواقع. بعد ما كانت المؤسسه هذه تساهم ب 200,000 ريال وانا رفضت بيعها، الحين ابيعها ب 3500 ريال، ومجبور اني ابيعها، لان لو قفلت المؤسسه هذه مجبور اني اعطي كل مؤسسه وكل شركه قيمه الاستضافه، قيمه يعني الدراهم هذه لازم توصلهم باسرع وقت، مكلفه جدا جدا، واللي ناخذه دائما حق سنه كامله، ما ناخذ شهري، الا بعض المواقع الكبيره ناخذ شهري. جتنا الشركه اعطونا 3500 ريال، اعطيتهم بيانات الموقع كامله، اعتذرت من موظفيني، اعتذرت من جميع العملاء، ايميل ارسلت لجميع العملاء اعتذر منهم عن كل شيء بدر مني، كان خطأ مني انا، وكانت من اقوى التجارب اللي انا جربتها. من موظف صغير راتبه 4200 ريال الى صاحب مؤسسه بين شركات الاستضافه مدخولها الشهري
شهري إلى فوق 40,000 ريال. الحين بعد ما بعت المؤسسة ارتحت نفسيا من الضغط اللي جاني خلال الشهور الماضية. كان اسم أنظمة المعلومات لامع بين المؤسسات والشركات. الحين أنا رجال فاضي وبراسي موال. وش هو؟ طلعت اسم المخترق ورقم جواله وعنوانه وتفاصيله كاملة من إلى، ورفعت عليه قضية، وباقي التفاصيل إن شاء الله بالحلقات الجاية. السلام عليكم.